اهلا بيكم معايا في درس جديد كروشيه منوي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل غطاء للكرسي او للترابيزه او للبوف باستخدام مربع الجراني. شكله جميل وظريف وبيدي شكل جمالي جدا للمكان زي بالظبط الموضح عندكم في الصوره. هنبدا نشتغل. اول حاجه بعملها في مربع الجراني بعمل سلسله مكونه من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. بقفلهم في اول سلسله انا اشتغلت فيها بالشكل ده بغرزه منزلقه. هبدا داخل الدايره اللي انا عملتها اشتغل، وده ارتفاع العمود بلفه، وهشتغل كمان 2 عمود بلفه داخل الدايره، 1 2، بحيث ان دي تبقى مجموعه من المجموعات الاربعه اللي هنكون منها الاضلاع بتاعه المربع. بعد كده هنعمل 3 سلاسل، 1 2 3. هدخل تاني في نفس الدايره اعمل كمان 3 عمود بلفه، ادي 1 2 3، ودي المجموعه الثانيه. واحنا اتفقنا ان احنا عايزين نكون مربع مكون من 4 مجموعات ب3 عمود بلفه. تاني هعمل 3 سلسله، 1 2 3. هدخل تاني اعمل 3 عمود بلفه، 1 2 3، و3 سلسله، وهدخل اعمل اخر مجموعه اللي هي المجموعه الرابعه، 1 2 3. بالشكل ده بقى معايا 4 مجموعات مكونين من 3 عمود بلفه ما بينهم 3 سلاسل قبل كل مجموعه. بالشكل دوت انا عايزه اقفل المجموعه الرابعه، هعمل 3 سلاسل كمان، 1 2 3، وهروح لثالث سلسله ارتفعت بيها اقفل بمنزلق. كده كونا اول مربع صغير بالنسبه لنا. هبدا اضيف لون جديد. انا كنت استخدمت اللون السكري والاخضر والنبيتي. هعمل الخيط بتاعي، هلف الخيط بتاعي بالشكل دوت وامسكه حلقه على الهواء، وهدخل في الحلقه اسحبها من الحلقه اللي على الابره، وبعد كده اعمل سلسله بالشكل ده. هقص الخيط القديم اللي مش هشتغل بيه، وهمسك طرفين الخيط اربطهم كويس في بعض عشان ما يفكوش مني، واتاكد ان انا ثبتهم كويس بالشكل ده، وهبدا اخفيهم تحت الغرز في ظهر الشغل بحيث يكون شغلي شكله حلو ونظيف. وكمان بستخدم الولاعة بحيث ان انا اظبط احرف الخيط بالشكل دوت ويكون معايا ثابت وما يفكش تاني. بعد كده هبدأ شغلي. احنا هنا عايزين نرتفع ونعمل بقية المربع، السطر التاني من المربع. انا هنا برتفع من فوق الاعمدة، يعني عايزة اروح على طول مباشرة اشتغل في اول فراغ يقابلني اللي هو دوت اللي على الشمال. هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4. 3 منهم ارتفاع غرزة العمود بلفة، والسلسلة الرابعة اللي هي بتكون المسافة ما بين ال3 اعمدة دول والفراغ اللي هشتغل فيه. هروح مباشرة للفراغ للكورنر، 1 2 3 عمود بلفة، ودايما داخل الكورنر او داخل الفراغ اللي هو بيكون الزاوية بتاعة المربع هشتغل 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة، 3 سلسلة. هدخل تاني في نفس الفراغ واعمل 3 سلسلة، 3 عمود بلفة سوري، 1 2 3. وبعد كل مجموعة بشتغلها من 3 أعمدة بعمل سلسلة اقفل بيها الشغل.
علشان خاطر السلسله اللي انا بشتغلها دي هي اللي هتديني فراغ تاني فوق في السطر اللي بعده اشتغل فيه، بحيث ان بتزيد معايا مساحه المربع. علشان كده دايما ناخد بالنا من السلسله دي وما ننساهاش ابدا. دلوقتي هروح للكورنر التاني، الزاويه التانيه للمربع فيها، وزي ما اتفقنا في كل كورنر بنشتغل 3 عمود بلفه، 3 سلسله، 3 عمود بلفه. 1 2 3 3 سلسله، ادخل تاني في نفس الكورنر هعمل 3 عمود بلفه. 1 2 3. وبعد كل فراغ بنشتغل فيه بعمل سلسله عشان ازود فراغاتي فوق، واقفل كمان الثلاث عمود بلفه دول. كده فاضل لي الكورنر الثالث، هعمل 3 عمود بلفه، 3 سلسله، تاني 3 عمود بلفه. وما ننساش السلسله اللي بنعملها في نهايه كل مجموعه. كده اتبقى عندي الكورنر الاخير، هروح اشتغل 3 عمود بلفه، 1 2 3، كمان 3 سلسله، 1 2 3. هروح اعمل 2 عمود بلفه في المجموعه دي، لان احنا نعتبر اشتغلنا منهم واحد في ال4 سلاسل اللي انا ارتفعتهم دول. احنا اتفقنا ده عمود بلفه، ال3 بارتفاع عمود بلفه، والسلسله الرابعه اللي هي المسافه اللي بتكون ما بين كل مجموعه والتانيه. يبقى هشتغل 2 بس عمود بلفه، لان احنا اشتغلنا واحد في بدايه السطر. بعد كده هروح لثالث سلسله انا ارتفعت بيها وهقفل بمنزلقه. زي ما شفتوا ان ال3 سلاسل اللي ارتفعنا بيهم مع السلسله الرابعه كونت لي الفراغ، وال3 سلاسل دخلوا مع الاعمده، مجموعه الاعمده اللي في الكورنر الرابع. هبدا اضيف لون تاني، احنا كنا اشتغلنا بالسكري وبعد كده الاخضر، هضيف اللون النبيتي. هلف الخيط بتاعي بالشكل دوت، وهمسك الشغل بتاعي، هسحب، هدخل كده في الحلقه اللي احنا عاملينها على الهواء، اسحبها في الحلقه اللي موجوده على الابره واعمل سلسله. بعد كده هقص الخيط اللي مش هشتغل بيه، وهربط طرفين الخيط، وده مهم جدا يا جماعه. وزي ما عملنا طبعا هنخفي الخيوط في خلف الشغل، وبعد كده هستخدم الولاعه. لو بستخدم نوع خيط، يعني ده نوع الخيط اللي هو النول الفرنساوي، فبيكون فيه نوع من البوليستر او البلاستيك، فبالتالي لما بثبته بالولاعه او بالنار بيثبت معايا اكتر ومش بيفك تاني. هبدا اشتغل، هرتفع. انا دلوقتي برتفع من فوق الفراغ، فبالتالي هشتغل في الفراغ هو هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. هرتفع 2 بس، سوري، لان احنا ارتفعنا واحده في بدايه السطر خالص لما ضفنا اللون الجديد. هدخل في نفس الفراغ واشتغل كمان 2 عمود بلفه، ادي 1. وفي نهايه الشغل طبعا هداري الخيوط بتاعتي 2 بالشكل دوت. كونت اول مجموعه موجوده عندي في الفراغ، وبعد كل مجموعه بنعمل سلسله. وما ننساش دلوقتي هروح للكورنر هو الفراغ اللي بعده، وفي الكورنر زي ما اتفقنا بنشتغل 3 عمود بلفه، 3 سلسله، 3 عمود بلفه. وما ننساش السلسله اللي بعد كل مجموعه. زي ما احنا شايفين بدأت الفراغات هتزيد معايا. في اول سطر اشتغلناه كان عندي بس ال4 زوايا للمربع، 1 2 3 4. في السطر اللي بعده بسبب السلسله اللي احنا بناخدها بعد كل مجموعه زاد عندي 4 فراغات كمان، بقى عندي ال4 كورنر، وعندي كمان 4 فراغات ما بينهم. في السطر اللي احنا بنشتغله دوت هيزيد عندي كمان تاني بعدد كل سلسله زودناها، هيزيد عندي فراغات، وهبدا اكمل الشغل بتاعي بنفس الشكل دوت لغايه ما اوصل للمساحه او المقاس اللي احنا محتاجينه لغطا الكرسي او الترابيزه او البوف او اي كيس واحنا حابين نعمله. انا الغطا اللي انا عملته كان مقاس 75 في 75. انا اشتغلت 70 سنتي ونقصت من المقاس 5 سنتي، لان طبعا انتوا عارفين ان غرزه الجراني بتكون مطاطه
وواسعه بالشكل دوت، والخيط نفسه كمان بيكون زي الاستك، بيكون مطاط. فبالتالي عشان اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه اقلل 5 سنتي او 3 سنتي من المقاس اللي احنا محتاجينه. بعد كده بعد ما اخلص كل الاسطر بتاعتي بنفس الطريقه بالشكل دوت، انا عايزه اعمل الحرف الموجود بالشكل دوت زي المفرش اللي احنا عاملينه دوت. المفروض ان انا هبدا اشتغل الحرف بتاع او الكورنيش بتاع الغطا. هجيب الشغل بتاعي وهجيب الخيط، هبدا اضيف الخيط الجديد، هلف الخيط بتاعي بالشكل ده، وهبدا اشتغل من اي مكان احنا حابينه. هبدا اشتغل من فوق الاعمده لان انا مش هشتغل الفراغات. هدخل واسحب الخيط بالشكل ده واعمل سلسله، وهبدا اشتغل فوق كل عمود بلفه. هشتغل عمود بلفه، مش هشتغل الفراغات خالص. يعني كل الفراغات اللي احنا كنا بنشتغل فيها في البدايه لا، هتجاهل كل الفراغات وهبدا اشتغل عمود بلفه داخل كل الاعمده الموجوده عندي. هرتفع تاني سلسلتين، ادي 1 2، وهعتبر ده اول عمود اشتغلته. بعد كده هكمل فوق كل عمود بالشكل ده بعمود بلفه، وزي ما اتفقنا هنتجاهل الفراغ، وهروح تاني مباشره للعمود اللي بعده اشتغل فيه بالشكل ده فوق كل عمود عمود بلفه. الفراغ اللي جاي هسيبه، هنسيب كل الفراغات بعد كده اللي هتقابلنا. يعني احنا في بدايه المربع الجراني كنا بنشتغل بس على الفراغات، لكن دلوقتي لما بنعمل الحرف الاخير للكرسي هشتغل بس على الاعمده بغرزه العمود بلفه. هفوت طبعا وهتجاهل الفراغ، هروح للعمود اللي بعده اشتغله، وهكذا هكمل. هسيب الفراغ، هروح للاعمده اللي بعده وهشتغل بالشكل ده. تاني هفوت الفراغ وهشتغل الاعمده اللي بعده بالشكل ده. طبعا بشتغل بالشكل دوت حوالي 4 أو 5 اسطر زي ما انتوا شايفين الشغل اللي احنا اشتغلناه. بعد طبعا مربع الجراني بدأت اشتغل اعمدة، اشتغلت حوالي 5 اسطر. انتوا لو حابين تزودوا الاطار تكون مغطية جناب الكرسي ممكن تزودوا زي ما انتوا عايزين. بعد كده ببدأ اعمل اللي هي الاطار الاخير او الزينة الاخيرة اللي موجودة في البوف. طبعا بعد ما بنشتغل اكتر من سطر زي ما اتفقنا، انا اشتغلت 5، بجيب لون جديد او اللون اللي حابين تختموا بيه بالشكل ده، وهدخل في اي عمود قدامي وهسحب الخيط وهشتغل سلسلة في نفس المكان اللي انا دخلت فيه الخيط. هشتغل غرزة حشو بالشكل ده. بعد ما اشتغلت غرزة الحشو هفوت العمود اللي بعده وهدخل في العمود الثالث. هشتغل 5 عمود بلفة، ادي 1 2 3 4 5. هفوت العمود اللي بعد العمود اللي اشتغلت فيه وهروح للي بعده اعمل غرزة حشو، وهكذا هعمل غرزة حشو في عمود، هفوت اللي بعده، هشتغل في اللي بعدها 5 عمود بلفة، وبعد كده هفوت اللي بعده، هشتغل بعد كده غرزة حشو تاني. احنا كده اشتغلنا غرزة الحشو. هفوت عمود من تحت، هشتغل في اللي بعده 5 عمود بلفة، ادي 1 2 3 4 5. هنفوت العمود اللي بعد اشتغلنا فيه وهنروح للي بعده نعمل غرزة حشو، وهكذا هنكمل الاطار كله بنفس الطريقة دي. لان انا بشتغل في عمود غرزة حشو، بفوت اللي بعده،
بشتغل في اللي بعده 5 غرزة عمود بلفة، بفوت بعد اللي اشتغلنا فيه بدخل في اللي بعده اعمل غرزة حشو، وهكذا لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله. دي كانت فكرتنا النهاردة، ان احنا نعمل غطاء للكرسي او للترابيزة او للبوف او لاي حاجة مربعة عندنا باستخدام مربع الجراني. اتمنى الفكرة تكون عجبتكم، ويا رب يكون شرحي مبسط. اتمنى تكون الفكرة عجبتكم، ويا رب يكون شرحي مبسط. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.